نبدأ في التكملة بتاعة الشابتر 14 ونبدأ في نمذجة الدايفرام وول مع البيزمنت على برنامج البلاكسز. وهنقول ان الدايمنشن بتاعتي هنا -30 وهنا -30 والبطن بتاعي -50 والطب بتاعي وليكن كام -50 برضه 50. وبعدين نقول ده بواحد الرايت مش بالسالب، تمام، خلاص مش بالسالب عشان بس اوكي تمام. هنقول ان عندنا من الاول تمام كويس جدا ماشي. هنمشي كده ايه 100 الكوردينيت بتاعتي 140 140 تمام. وهنمشي بقى ايه للآخر كده اللي هو عند -140 بقى، وبعدين ننزل لعند عشان يبقى المجموع بتاع الطبقة عندي 40 تمام. ونقفل الصور بروفايل بتاعي. نرسم الطبقات بتاعتي. أول طبقة 3 متر يعني 37 وتالت طبقة سمكها 3 متر يعني 34 وبعد كده 30 لغاية 30 المفروض ان في اخر الصير بروفايل دول اخر 10 متر فهم كلي، فهنطلع لغاية 30 واللي ما بينهم سند تمام. هنبدأ نرسم الدايفرام وول بتاعي من لغاية 29 تمام، وهنا لغاية 29 برضه اللي هو العمق بتاعي 11 متر. هنا الاستراتس كل 2 متر تمام. بعد كده نحط برضو دي تحتها كام متر عشان نحفر عنده ونركب تمام. من ده القاع بتاع الحفر اللي هو عند النقطة 26 و27.
ال5 متر الباقيين دول اللي هو من 34 لغاية 29. هنقول هنا هنسيب سيب 2 متر سويل كده عشان نبقى نحط الجراوت بتاعنا. طيب عايزين نزود اكتر عشان احنا قلنا عند كام؟ نرجع تاني عند 27 وال26. 27 و26. لا، عند ال20 وال15 أكيد، لأن هنا الاسترات عند ال20 وال15. نيجي نرسم الفاونديشن بتاعنا. هنخش كده متر ونمشي كده ايه. تمام. بالمرة واحنا موجودين هنا نحط اللودز بتاعتها بالمرة، نعرفها. هي عليها -100 ودي عليها -100. اوكي. على حمل كبير يعني. طيب احنا دلوقتي رسمنا السويل بروفايل بتاعة الديافرام وول والبيزمنت بتاعي، ورسمنا الرافت، ورسمنا السويل بروفايل كموديلنج. لسه معرفناش الماتيريالز بتاعتي.